بصوا انا اوقات بحس نفسي قصيره، لازم احط حاجات كده تعلي من القعده بتاعتي. المايك فين؟ هقوم اجيبه. اركب المايك. تضحكوا عليا لو قلت لكم ان انا لابسه الشميز على بنطلون البيت، اوكي؟ ولكن انا بستسهل، يعني انا ما بحبش ان انا ما بحبش اصعبها على نفسي، لان انا لو استصعبت الحاجه على نفسي مش هعمل لكم فيديوهات على فكره. حتى اللزق ده مش هشيله، انا حاطاه عشان القطط ما تبهدليش الكرسي، فتقبلوني زي ما انا. اوكي، نبدا الفيديو. هقولك على نصايح للشغل محدش هيقولك عليها. حاسه ان الفيديو ده هيفيدك. اول نصيحه: مفيش حاجه اسمها صداقه في الشغل، اسمها اي حاجه تانية، اسمها اي حاجه تانية ولكن ما اسمهاش صداقه. اسمها زميلي في الشغل، زميلتي في الشغل. ما بنروحش الشغل علشان نكون صداقات حقيقيه، لا. العلاقة هتيجي على شغلك، فخلي العلاقة سطحية على قد ما تقدري. عارفة ان في ناس بتبقى حاسة بوحدة ونفسها ان هي تروح تكون صداقات في الشغل، انا معاكم في ده، ولكن ده مش بنعمله في الاول خالص. يعني لازم يبقى عدى عليكي سنة سنتين في الشغل، خلاص ثبتي مكانك في الشغل، وقتها ابقي فكري ان انت تكوني صداقات. ولكن انا ما بنصحش بالصداقات في الشغل، لازم حاجة بتيجي على حساب حاجة تانية، وبيحصل بقى منافسة، بيحصل غيرة، بيحصل اتكال. اللي صاحبتيها هتتكل عليكي في شغلها، لو انت كمان اعلى منها في البوزيشن بتاعك مش هتعرفي وقتها ان انت تقومي بوظيفتك، فبيبقى الموضوع فيه احراج كتير. فريحي نفسك وما تصاحبيش حد من الشغل. تاني حاجه بقى: التقدير في الشغل اسمه تقدير مادي. ما ينفعش تقعدي تقومي بمهام، ما ينفعش ان انت تفضلي تعملي في حاجات اكتر من المطلوب منك ويقولوا لك شكرا احنا تعبناكي معانا. شكرا، يعني انا عايزه فلوس. فلازم ان انت تقديرك يبقى ليه مقابل. يعني انا شايفك ان انتي بتشتغلي وبتاعت شغل وعملتي حاجات كتيرة مطلوبة منك وحاجات فوق المطلوب منك، المفروض تستني مقابل مادي، ما تتكسفيش من ده. ولو هم ما عملوش ده من نفسهم فانتي اطلبيه بشكل غير مباشر. لازم ما تسكتيش عن حقك، ما تقدميش مجهود ببلاش. تالت نصيحة: لو انت رايحة الشغل وفي دماغك ارتباط هتخسري الشغل. الحب والشغل دونت ميكس، حاجة هتيجي على حساب حاجة. فلو انت ما عندكيش مشكلة اوكي، keep going زي ما بيقولوا كده. ولكن لو انت فارق معاكي الشغل وفارق معاكي الكارير، متديش فرصة للعلاقات، وهي بتبان من الاول. حد مهتم بيكي، حد جابلك فطار، حد قالك يلا اعزمك بعد ما اعرفش الشغل، كل الكلام الكتير ده حاولي ان انت من الاول تصديه. لو انت حاطه في دماغك ان انت رايحه شغل وبس، لان زي ما قلتلك هتخسري. رابع نصيحة: ما تتكلميش على حد في الشغل ولا تشتكي. النميمة في الشغل اسمها ان انا اروح اشتكي للمدير اللي مضايقني او للشخص اللي مضايقني في وشه، لكن انا اروح اتكلم عليه في ظهره واروح اقول عنه حاجات مضايقاني بدافع ان انا متضايقة، لا. الحاجات دي هتوقعك في مشاكل اكبر. فلو مضايقك تصرف حد، واجهيه او اشتكيه. يعني تو اوبشن موجودين عندك، ولكن ما تتكلميش عليه مع حد تاني، ولا تدي فرصة لحد ان يتكلم معاكي على حد تاني، لان الكلام ده هيلف يلف ويتقال ان انتي اللي قلتيه. يمكن يبقى شخص بيشتكي لك من حد تاني، وفي الاخر الكلام يلف ويتقال ان انتي اللي كنتي بتشتكي، او ان انتي اللي بتتكلمي عليه وحش. فما تسمعيش لحد اصلا بيتكلم عن حد وحش. تيجي يتكلم معاكي على حد تقولي له لا، انا شايفه ان انت توقفي الموضوع وتقولي له الاحسن ان انت تواجه شكوتك، لا مش هتحل حاجه. بصي، الناس اللي بتنجح في الشغل بتنجح بحاجتين: يا اما بتبقى في حالها قوي ومجتهده، يا اما بتبقى علاقاتها قويه بكل الناس من غير ما يتمسك عليها اي حاجه. يعني بتبقى فريندلي ومصاحبه الكل في الشغل ومن غير ما يتمسك عليها اي غلط. يا اما بتبقى في حالها ومجتهده، انا بفضل اللي في حالها ومجتهده، لان التانية ممكن الموضوع ده يجرها لمشاكل اكتر. فخلينا في السيف زون، خليكي في حالك وفي نفس الوقت انت مجتهده، مش مستنيه حد يقولك شغلك ما خلصش ليه، او قصرتي ليه، او انت ما عملتيش الشغل ده صح ليه. لا. خامس حاجه: لو لقيتي بيطلب منك مهام فوق المهام الوظيفيه اللي انت نازله عليها، اعرفي ان ده مؤشر على ان الشغل ده مش هو الشغل الصح، ولا انت في المكان الصح، وان هما بيستغلوكي، خاصة لو مش بتاخدي مقابل مادي على ده ولا في مكافآت. انت بتعملي الحاجة كده عشان انت اسمك بنت الشركة. بنت الشركة مين؟ انتوا كاتبين لي اسهم باسمي؟ مفيش حاجة اسمها كده. ما تستجدعيش في الشغل. راحتك في بيتك اهم من ان مديرك يتحكم فيكي، واهم من ان حد يستغلك، خاصة ان العمالة الستات في الوطن العربي ارخص.
فاوقات بيجيبوا ستات للشغل او بنات للشغل عشان مش هتكلفهم كتير فبيستغلوها. فانت عايزه حد ان هو يستغلك؟ لا. لو انا نازله على مرتب قليل من الاول فهعمل على قد المهام اللي انا نازله عليها. طيب انا نازله على مرتب قليل ومطلوب مني مهام كتير، فانا هستنى مقابل قصاد المهام اللي انا عملتها فوق طاقتي. طيب في الحاله لو انا بتعرض للحاله دي اعمل ايه؟ وانا فعلا محتاجه الشغل، افضل زي ما انا في الشغل وادور على حاجه تانية بره؟ ابقى ذكيه، ادور على حاجه في نفس المكان. واسهل طريقه تلاقي بيها شغل هي عن طريق الناس اللي بتعرفيها في الشغل. وانا هنا مش اقصد زمايلك عشان ما يروحوش يفتنوا عليكي، ولكن اقصد الكلاينت اللي بيدخلوا المكان، الناس اللي بتيجي الشركه عموما. فانتي لو اجتماعيه شويه وعرفتي تكوني صداقات، ده هيخليكي تغيري شغلك بسهوله. مش عارفه تعملي ده فدوري باي طريقه تانية، ولكن خليكي زي ما انتي لحد ما تلاقي شغل تاني. لان التغيير من شغل لشغل والفترة اللي انتي بتقعدي فيها في البيت لحد ما تلاقي شغل تاني، الفترة دي بتبقى محبطة، ممكن تخليكي ما تنزليش تاني. انا حصل معايا الموقف ده لما قبل كده غيرت من شغل لشغل. فالفترة اللي قعدت فيها بقى في البيت مستنية الشغل التاني يجي كانت فترة محبطة بالنسبة لي، وحسيت ان انا مش عايزة انزل. خلاص اتعودت على الكومفورت زون في البيت. فحاولي ان انتي يبقى من شغل لشغل على طول. ما تسمحيش بالتجاوزات في الشغل. وانا هنا اقصد اني لو حسيتي ان حد بياخد عليكي قوي في الكلام او بياخد عليكي كتلامس، اعملي قط من الاول. ليه؟ لان انت لو سكتي هيفهم ان انت قابله، وهيفهم ان انت عاجبك الوضع. ممكن انت تكوني بس مش عارفه تتصرفي، الموضوع صدمك، او فاكره ان هو عادي وانت اللي غلطانه وانت اللي بتفكري اكتر، او انت فاكره ان هو بيتعامل عادي مع الكل وان دي طريقته وانت اللي غلطانه. لا، اي حد بيتجاوز في حقك بيتعمد ان هو بيلمسك كانه غصب عنه، او بيتعمد ان هو يقولك كلام بيتعدى حدودك او بيتعدى حياتك الشخصيه، اعملي له ستوب من الاول وقولي له ان انت ما بتقبليش الحاجه دي. لو الشخص ده قلب عليكي في الشغل وحاول ان هو يمشيكي من الشغل ده، امشي وانتي مبسوطه، لان الشغل ده وقتها بيبقى توكسيك، ومهما عملتي مهما عملتي مش هترتاحي فيه. فلما تجيلك اي اشاره زي كده ابعدي على طول من الاول. لو ما عرفتيش ان انتي، لو الشخص التاني ما احترمش حدودك وسابك في حالك، سيب الشغل ده افضل لك. مش عشان تكوني محبوبة في الشغل وعلشان يقدروكي مطلوب منك ان انت تكوني روحك خفيفة وضحكتك في كل مكان وذوق كويسة مع الكل. مش مطلوب منك ده. حافظي على حدودك وحافظي على احترامك وما تتنازليش علشان اي حاجة تاني. طول ما انت بتعملي شغلك وبتعملي المطلوب منك وبتعمليه صح، خلاص اي حاجة تانية مش مهمة. لما تلاقي بقى شخصية عايشة في جو الهزار والضحك ومصاحبة ده ومصاحبة ده ومصاحبة ده وشايفة ان امورها ماشية، اعرفي ان هي امورها ماشية ولكن قصادها هتتنازل عن حاجة تانية، هتتنازل عن حدودها وهتتنازل عن احترامها. فانتي احتفظي بحدودك واحترامك، واحترامك ده هو اللي هيخليكي تكملي في الشغل. حدودك الناس بتحترمها لما انتي تحترميها الاول. لو انتي بتشتغلي في مكان والمكان ده مش ملائم لطموحك ولا ملائم للكارير اللي انتي نفسك فيه، خليكي ذكية واستغلي المكان ده واستغلي فلوس المكان ده ان هي توصلك للكارير اللي بتحلمي بيه. يعني طوري من نفسك، ابدأي اي كورس، اتعلمي اي حاجة من اللي انت نفسك تتعلميها. خصصي جزء من المرتب ان انت تتعلمي حاجة تخليكي تشتغلي بيها على نفسك. ما تخصصيش كل المرتب للحاجات اللي احنا كبنات بنحب ان احنا نشتريها. احنا كستات في حاجات كده بنحب نجري وراها. لا، خصصي جزء من مرتبك لطموحك لأهدافك، او انتي مش حاسة ان انتي في الكارير المناسب ليكي. طيب لو انتي في الكارير المناسب ليكي، مهم اوي ان انتي تطوري من نفسك. لو انتي نفسك تعلي في البوزيشن، مهم اوي ان انتي تطوري من نفسك، تطوري اللغة. طب كويسة في اللغة، اتعلم لغة تانية، اطور من اي مهارة عندي. المهم ان انا ما افضلش مكاني وابقى في الكومفورت زون. اوقات في ناس بتكمل في الشغل وهي في الكومفورت زون، ما بتعلاش، ما بتفكرش بره الصندوق. لو وصلتي معايا للنهاية فاعملي لايك قوي معايا على اليوتيوب. ولو مهتمة تسمعي فيديوهاتي يوميا، فأنا بنزل فيديو كل يوم على التيك توك، وبعمل اسك على الانستجرام. هسيب لكم اللينك في البايو. اشوفكم في فيديو جديد.